وليه اللي بقى يا لوجي وصاحبي قاعد اهو ما بدي اقول لك صاحبك شو ما رح يقول رح اقول لك ايه اوكي بجد طبعا عشان طبعا ها ده كان صاحبك لك يكرم عيونه مكان لوجي انا زعلتك في حاجه يا لوجي والله بدي اقول لك شيء من اول ما جبت رفيقك الاولاني زعلتني بس هلا لا بالعكس كتروا على البنت وبدي اقول لك شغله كمان شو اسمه رفيقك عرف نفسك يا سيدي اسمه ساريا يا توبرين ساريا ساريا قاعدين عم نتخانق ساريا استنى بس اقول لك على حاجه هات الورده دي خلص خلوني ساريا بليز